ميدياتات حدش بدم بقالي يصلي يجن حنت خوسخ حنتي أبزي لا وين تبهل أفت بهراو كحدت كل الميدياتات اللي منانا نهلا زي أيتألمتنا زي ندمت أيان أن تقرأي تلفزيون تايدهم زولكم من تايلكم من فانا نوالتان كوينين كايد ديساوا خنلك أنت لناس فانا نوالتان زجورانا وعلنا إن نفلتو دمت أيان أن تقرأي تلفزيون نون فانا نوالتان كوينين أنا ديلكم تقاليسنا تخاتخيتنا يهو فانا نوالتان يخونان مسزبن كقاد لامت ينيو حزون شتتت كيبلا مدقاف يدلي شتتت كيبلا مدقاف يدلي بسرعة بتقرأي جن باستراتيجي ميديا نمرح لنا جمجمنا هنا باستراتيجي ميديا نمرح حدا مقالة سعوديو ميديا نمرح أو دحر داويت كي توقسني داويتون أيتألمكمن مس وين أو تخاتخيتكم يهم عدير حقكم استايبلكم قال تمسانا وقلنا خوين شتتت انتل أستراليا خوينكم كفالة وزيفتيركم وانتقاليسكم يهم بو خوي تخرع عرعو نقد بيت أبقون هزب مسلاف كوريو كابقون هزب شتت تلتلخا أخي انت تخات خوم ذا العالم أو ذخر الموقسن نجاقان سواتنا يغني الله. Okay.